شوف كاين 20 سنة ونص. okay هذا هون يعني بس شوي مو كتير، يعني هيك انتفخ بس، يعني بس هذا احتباس دم. ما بعرف يمكن عشان انا اشتغلت في المستشفى، فانتوا رح تشوفوا هذا الشيء يعني كثير، بس هو مو كثير، يعني هذا بس دم محتبس، يعني بيروح بيتلاشى، ما في شيء، ما في جرح، ما في اي شيء. بس هذول. السلام عليكم، كيفكم؟ شو الاخبار؟ انا الحمد لله. اجي اطمنكم، انا جسديا ما في اي شيء، ما في اي شيء الحمد لله، باذن الله الحمد لله وبقدرة الله انا ما صابني اي شيء من كل شيء شفته، ما صابني ولا اي شيء الحمد لله. الحادث كان مرة خطير، بس كان خطير على كل الأجواء إلا علي، ما كان، ما صابني أي شيء. أنا أنتوا شفتوا السيارة يعني نص كل هيك، يعني هذه الكمادة يعني صراحة عملوها لي أكبر من الضربة. رح أوريكم، يعني ما في ضربة. هو شو، أنا لما السيارة ضربتني من جنب رجلي هذه ضربت فهد، يعني ما حد مصدقني، بقول له ما في شيء، بيقول له يمكن الصدمة بتخليها ما بتحس بالأشياء. فأنا مددوني، لما مددوني دخلوني الإسعاف. يعني أنا كنت والله، شوفوا والله لسانكم هو اللي بيقول أقداركم. أنا دائما بقول ياي تخيل تخيل هذا دخل. فالقدر حتى لو أنتوا في جحور ولا حجر، في جحر، حجر، جحر، ما بعرف، كوخ، إذا في قدر رح يصير معك، رح يصير معك هيك. عن جد أكدت وآمنت إنه ما فيك تهرب من أقدارك لو شو ما صار، لو شو، إذا في قدر رح يصير لك رح يصير لك. وحتى فأنا ما بدي تعليقكم بدراما كده، الأمور تمام الحمد لله، ما صار شيء، الحمد لله أنا بخير، لا تخافوا علي. أنا ما قدرت أتكلم قبل ولا أطلع ولا شيء لأني أنا ما okay تعالوا أشيل معاكم هدول. okay هذا المفروض خلص اليوم بشيله، بس ما تخافوا، يعني ما هو ما في شيء، يعني هو بس هذه كبيرة والله، يعني تكبير مواضيع هذه مسوية تكبير مواضيع صراحة، يعني ما في لا جرح ولا شيء، بس هم يعني صراحة ما أحد يعني هيك يعني في راسهم إنه في شيء كبير، بس هو ما في شيء. شوف حتى حاطين اثنين، دقيقة أوريكم. والله إنه يعني مو كتير، هلا زرقت أكثر ما بعرف، بس هو بس هذا احتباس دم يعني، فهمتوا؟ مو شيء خطير. okay يعني بتمشى عادي تمام. هذا بس لأنه هذه وهذه ضربوا بعض، رجلي هذه ضربت في هذه تمام. هون في بس انتفاخ صغير يعني، ما الحمد لله ما اجى علي اي شيء، هذه بس رجولي ضربوا في بعض، ما بعرف، ما ضربني شيء، ما ضربني شيء في السيارة. السيارة فعليا ما في شيء ضربني فيها، يعني حتى الزجاج، اي ليونا عامر شوي، حتى الزجاج ما اجى علي ولا نتفة، الكرسي كل اللي جنبي فيه كل شيء الا انا ما اجى علي ولا شيء صراحة، الحمد لله الحمد لله. ف